السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، من قناة أحمد الدالي. إن شاء الله النهاردة معانا حلقة مهمة جدا لكل الناس، لكل تاجر، لكل صاحب مصنع، لكل مش مستعمل، لكل مستهلك. الحاجة دي مهمة جدا يا جماعة، علشان ما يضحكش علينا واحنا رايحين نشتري غسالة زي كده. الغسالة دي طبعا 7 كيلو جامبو. واضحة قدام حضراتكم، أكبر حجم في الغسالات، حجم كبير وحجم كفاءته عالية يعني. فلما يكون معانا حجم كبير زي ده، المفروض الموتور بتاعه ما يقلش عن 3/4 حصان، يكون حاجه نظيفه كمان، حاجه محترمه تستحمل الشغل. الموتور اللي قدام حضراتكم ده جاي لي متفحم، يعني محروق وشايط ومنتهي خالص. موتور بمكثف زي ده حوالي مش مكمل نص حصان، فلما تحط الغساله زي كده يبقى ده ما فيش ضمير خالص عشان نحط الغساله زي كده. الموتور اللي قدام حضراتكم ده حاجه اسمها بلغاري، اللي اتكلمنا عليها في الشرح بتاع الاسئله قبل كده. انضف واكفأ انواع المواتير، وده احسن انواع المواتير بالنسبه لموتور الغساله. ده 3/4 حصان البلغاري، من اكفأ وانضف انواع المواتير. ده معمول للخدمه الشاقه يا جماعه، ده معمول علشان نحمل عليه واحنا مطمنين، ويستحمل معانا غسيل زي ما انت عايز. اما بقى بالنسبه للموتور الصغير ده، فده ما بيستحملش خالص وضعيف، وكمان محطوط له مكثف، وواضح قدام حضراتكم اهون. موتور ضعيف جدا. ففي الحاله دي هنضطر ان احنا بقى نفك السير علشان نطلع نشيل الموتور ده ونركب الموتور البلغاري. هنشوف كده مع بعضينا، يلا يا جماعه مع بعضينا كده نشوف هنغير الموتور ازاي ونشيل ونحط، وازاي نحط طقم عزل للموتور علشان لو حصل بعد كده في مس في الموتور ما يكهربش اسم الغساله. ده السير يا جماعه بعد ما خرجناه من الغساله اهون، مطقطق قدام حضراتكم زي ما انتم شايفين. ده ممكن يشتغل على كده، لكن احنا مش احنا بنعمل حاجه مظبوطه. فده كده خلاص هيتشال وهيجي ايه ونحط واحد جديد ان شاء الله بعد ما نركب الموتور. طبعا كل سير وليه رقم. الارقام بتبدا عندنا من 7 وربع اللي هو 725 لحد 875 اللي هو الرقم اللي قدام حضراتكم ده. ده بالنسبه لسيور الغسالات. وعلى فكره كل ما السير كان قصير، كل ما كفاءه الموتور مع المروحه مع الغساله كانت اعلى وكان عزمه جديد. هنجيب بيبة 10 اللي واضحة قدام حضراتكم اهي، وهنبدأ نفك الأربع مسامير بتوع الموتور القديم المحروق علشان نركب الموتور الجديد اللي احنا جايبينه. طبعا فكينا اول مسمار، ما هنفكش اللي جنبه، لا هنفك اللي عكسه الناحيه التانية، عكس المسمار ده لكن الناحيه التانية اهو واضح قدام حضراتكم، عكسه الناحيه التانية علشان الموتور ما يسقطش مننا مره واحده. هنفك ده ونفك اللي عكسه زي ما حضراتكم شايفين، وبعد كده هنبدا نفك بقى واحد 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 علشان الموتور يطلع معانا بكل سهوله، ما يسقطش مننا على الحل يخرمها ولا اي حاجه. زي ما واضح قدام حضراتكم اهون، فكينا المسمارين التالت والرابع فكيناه اهون وسقطنا الموتور زي ما حضراتكم شايفين. بصوا يا جماعه الموتور يعني مفيش، يعني سبحان الله مفيش ضمير خالص ان احنا موتور بالحجم ده يركب على غساله بالحجم ده، فما ينفعش. يعني هو الموتور ده اخره يشتغل على مروحه غساله اطفال، لكن ما يركبش على غساله بالحجم ده يا جماعه. فناخد بالنا لكل واحد مستهلك رايح يشتري غساله يركز وياخد باله من النقطه دي، علشان النقطه دي مهمه جدا. هتجيب الغساله مش هتكمل معاك 3 شهور زي دي وهتلاقي الموتور اتحرق لانه مش مستحمل الشغل اللي عليها. ده طقم العزل يا جماعه بتاع الموتور. 4 جوانات اللي واضحين قدام حضراتكم، والجلدتين دول اللي بتحطوا على الموتور علشان، وهنشوف دولت لهم طريقه في التركيب يا جماعه. فاحنا واحده واحده مع بعضنا كده هنشوف هنركب طقم العزل ده ازاي مع المسامير، والجلد ده نحطه ازاي فوق الموتور علشان يبقى ده طقم عزل الموتور عن الغساله، عزل الموتور عن الغساله. زي ما واضح قدام حضراتكم اهو، فصلنا الورده الجلد من الجوان وربسنا الجوان في المسمار زي ما واضح قدام حضراتكم كده. دول الاربع ورد، والمسامير اهي متلبسه قدام حضراتكم اهي واضحه قدام حضراتكم، ودول الجلدتين اللي احنا هنحطهم على الموتور. ده الموتور البلغاري يا جماعه اللي احنا هنركبه. ده زي ما قلت لحضراتكم من اكفأ وانضف انواع المواتير، وده يدوب غساله واتنين زي دي. يعني طول ما الموتور ده راكب وتمام وبليو شغال تمام مفيش اي مشكله، يدوب غساله واتنين. عمره طويل جدا، عمره الافتراضي طويل جدا. حطينا الجلدتين زي ما انتم شايفين اهو على الموتور، وهنرفعه ونركب المسامير زي ما احنا لبسنا فيها الجوانات. هنشوفها مع بعضنا دلوقتي يا جماعه. هنلبس الموتور بالجوان اللي فيه على الموتور على طول دلوقتي. هنشوفه مع بعضنا دلوقتي اهو زي ما واضح قدام حضراتكم اهو، المسمار والجوان راكبين في بعض وهنركبهم من تحت.
المهم علشان ما ننساش يا جماعه، لو انت بتشاهد الحلقه لاول مره، سبسكرايب، اضغط على اشتراك لو انت مش مشترك، وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات اللي بنعملها ونستفاد كلنا مع بعضينا، وتضغط لنا على زر لايك علشان يوصلك كل الحلقات، وتضغط لنا على زر لايك علشان القناه تكبر بينا وبيكم. ولو في اي حاجه مش فاهمينها ولا اي حاجه تكتبوا لنا في التعليقات تحت. زي ما واضح قدام حضراتكم كده، حطينا الورده الجلد تحت الورده الحديد، وحطينا الورده الحديد فوق منها، وبعد كده ايه الصاموله. حطينا الاربع صواميل زي ما واضح قدام حضراتكم اهون. وهنبدا ان احنا بس قبل ما نربط هنظبط الطنبوره بتاعه الموتور مع الطنبوره بتاعه المروحه. ناخد بالنا من الموضوع ده. اي الطنبوره بتاعه الموتور اهي دي اسمها طنبوره يا جماعه. الطنبوره دي اللي بيركب فيها السير. هنبين برضو لحضراتكم تاني اهون السير. خدت بال حضرتك السير مع الطنبوره يبقى نازل عدل بالظبط على الطنبوره بتاعه المروحه. طب هنظبطها ازاي؟ احنا قبل ما نربط على الاربع مسامير الموتور يبقى سهل معانا في الحركه، ندخله لجوه او نخرجه لبره، بحيث ان احنا نظبط المنسوب بتاعهم فوق بعضه بالظبط، الاتجاه بتاعهم يبقى فوق بعضه بالظبط، علشان السير يبقى ماشي في اتجاه عدل وحركته عدله. بعد ما ربطنا الموتور وتمام التمام هننزل السير. طبعا السير اللي هنركبه 850 اللي هو 8 ونص، 850 هنركبه علشان احنا قصرنا مسافه السير شويه. وركبنا السير زي ما حضراتكم شايفين كده. نركب السير مع بعضنا، ولو حبينا نقصر السير نطوله بيبقى عن طريق السوايس اللي هي حمالات الموتور. حمالات الموتور دي اسمها سوايس يا جماعه، لها مسمارين نفكهم شويه ونعلي او نوطي براحتنا. الموضوع سهل، نرفع او نسقط براحتنا، الموضوع سهل جدا وفي ايدينا. بعد ما نسقط او نرفع بعد كده نربط كويس. لما جينا نوصل الفردتين السلك بتوع الموتور، يا جماعه قدام حضراتكم هون. السلك جه قصير، فهنضطر ان احنا ايه نطول السلك شويه. فلما هنطول السلك لازم نحط له ايه عزل حراري، علشان ده طبعا غساله ومعدنيه كلها، جسمها كله معدني. ما ينفعش ان احنا نغامر بحاجه زي كده، لان اللي بيستخدم الغساله دي دايما بيبقى مبلول ميه وبتاع. فلو في اي لو في اي تسريب كهرباء هيأذي اللي بيستخدم الغساله. فهنعزل كويس كده بشريط اللحام، وبعد ما نعزل كويس هنجيب المكرونه الحراري اللي احنا دايما بنشتغل بيها وما بنستغناش عنها، وهنركبها على السلك علشان يبقى كده ضمننا ان احنا عزلنا السلك عزل جيد جدا جدا، وشغلنا كده كفاءته عاليه وممتاز، احسن من شغل المصنع بشويه كمان. حضراتكم شفتوا الموتور فكناه، طبعا ده كان شغل المصنع. حضراتكم شفتوا الموتور لما فكناه كان عامل ازاي، كان متدمر خالص. فدلوقتي احنا ركبنا الموتور الجديد اهو مع بعضينا، وركبنا العزل الحراري مع بعضينا، وده يبقى كده اللي احنا كده عزلنا السلك بكل ايه تمام كده مع بعضينا يا جماعه اهو. المهم ما تنسناش في السبسكرايب وتفعيل زر الجرس ولايك، واي تعليق لو في حاجه مش واضحه، اي حاجه تستفسروا عليها. مفيش اي مشكله خالص. احنا كلنا يعني اخوات وكلنا بنتعلم من بعض. دي ترامل يا جماعه اللي احنا دايما بنركبها هنا، دي ترامل ده متعودين عليها. هنركب الترامل في نهايه السلك علشان يبقى زي كانه فيشه، نركبه للمفتاح، لان لا قدر المفتاح لو عطل مننا في اي وقت نسحب الترامل ونغير المفتاح بكل سهوله ونركب الترامل تاني. لكن لو ربطنا السلك زي بعض الفنيين ما بيعملوا، ده غلط يا جماعه، مش كويس، لان ممكن السلك يفلت او يلمس بعضيه فما بيبقاش كويس. بعد ما ضغطنا على الترامل كده زي ما حضراتكم شايفين، ركبنا الترامل. اهم حاجه ان احنا نضغط على السلك كويس يا جماعه علشان ما يحصلش فيه مثلا سخونه او تسريب. نضغط. ركبنا الترمه الاولانيه اهي، وهنركب الترمه الثانيه زي ما واضح قدام حضراتكم، وهنعزلهم بقى ايه بشريط اللحام عزل كويس علشان ما يحصلش اي التماس في جسم الغساله. اهم شيء يا جماعه في شغلنا التركيز، الهدوء. ما فيش اطفال يبقى موجودين جنبينا علشان ما يسببلناش اي مشاكل. ما فيش طفل ياخد من جنبك حاجه كون انت لسه فاككها ياخدها يضيعها ويخليك تقعد تدور عليها مش هتلاقيها. نعزل كويس ونأكد على حاجتنا ان احنا رابطين كويس ومأمنين عليها 100%. زي ما واضح قدام حضراتكم كده، ركبنا الترامل عزلناها كويس، أمنا عليها 100% بالقصافة. الترامل يا جماعة دايما بتركب بالقصافة مش بالبنسة، لأنك لو جيت تركبها بالبنسة مش هتعرف تركبها. فزي ما واضح قدام حضراتكم كده ركبناها بالقصافة.
وهنبدا بقى نركبها في المفتاح. كل ترميله لها مكان بتركبها فيه، بتركب معاك بكل سهوله. بتبقى عباره عن ريشه كده بتركب الترميله فيه، بتركب على طول مفيش اي مشكله خالص. العزل الحراري للمكرونه هي واضحه قدام حضراتكم، السلك متغلف 100%، وما تقلقش منه خالص. بعد ما شغلنا واضح قدام حضراتكم الطنبوره بتاعه الموتور واضحه اهي، السير ماشي فيها اهو. احنا كده اطمنا على شغلنا 100% تمام، ما فيهوش اي مشكله خالص. قبل ما نقلب الغساله ونختبر قوه المروحه. بعد ما شغلنا الموتور واطمنا عليه ان هو تمام التمام، وجربنا مره واتنين واتاكدنا ان الموتور بتاعنا شغال مفيش اي مشكله، والطنبوره مظبوطه مع الطنبوره، والسير بيلف في انتظام، مفيش اي ريجه فيه او اي يعني اعوجاج ولا حاجه، يبقى كده تمام. عدلنا الغساله ونبدا نشغل يا جماعه مع بعضينا. شوفوا بسم الله ما شاء الله، حجم الغساله كبير، مش غساله صغيره. يعني موتور زي اللي كان راكب ده يعني مش كويس. وعلى فكره الموضوع ده مش اول مره يعدي علينا، الموضوع ده عدى عليا كتير. طبعا دي حته قماشه يا جماعه، بنختبر بيها قوه المروحه، او بتضغط على المروحه. اهم حاجه بس تاخد بالك من ايدك، لو مش هتعرف تعمل الموضوع ده بلاش. اهم حاجه تبقى مشدد السير كويس. تضغط على المروحه مره واتنين، المروحه شغاله معاك تمام وجديده، او بسم الله ما شاء الله حاجه يعني كفاءتها عاليه. موضوع الغسالات ده عدى عليا مره واتنين يا جماعه، ناخد بالنا منه، علشان ناس كتير قوي بيضحك عليها، يفرح بهيكل الغساله ومنظرها وينسى خالص، او ما يجيش في دماغه، او ان هو ما عندوش خبره، وما يبصش على الموتور ويشوف حجمه قد ايه، يستحمل غساله زي دي ولا ما يستحملهاش. فبالتالي